مرحبا بالجميع، اليوم معكم سلير، وما هذا منه فيديو، منه gaming ولا شيء. بس بدي اقول لكم انه انا حصير اعمل live stream Steel and Flesh، وبتصير بتحكوا معي وبتقولوا شو لازم اعمل على ال live، يعني دغري عم بلعب وانتم عم تقولوا شو اعمل. فبس هلا بدي لكم اياه، ما تنسوا ال like والاشتراك. كان معكم سلير وسلام.